دلوقتي هنشوف مع بعض ان احنا ازاي نقدر نبني الكاستم ايفنت بتاعنا. اول حاجه ان احنا بنعمل لوجن على ماستر اوف ثينجز اي او تي بلاتفورم. اول ما بفتح بيطلع لي هنا الفيجوال ديفلوبمنت انفايرمنت. هناخد بالنا ان في جزئيه مهمه على اليمين اسمها ماي كاستم ايفنت، ودي الجزئيه الجديده اللي هي هتكون مسؤوله عن ان انا اكتب الكاستم ايفنتس بتاعتي. كمان ناخد بالنا ان انا لما اجي افتح الهيلب ويندو هلاقي ان في حاجه اسمها ام او تي فيرجن، فهبص هلاقي ان الفيرجن عندي هو فيرجن 3 فيما فوق، فده معناه ان الكاستم ايفنتس سبورتد عندي في البلاتفورم. علشان اقدر ابني الكاستم ايفنت بتاعي هاجي هنا على المنيو على اليمين وهدوس رايت كليك وهقول له اد ايفنت. ده معناه ان انا بضيف ايفنت جديد في البلاتفورم من نوع كاستم ايفنت. فبيسالني هنا الايفنت نيم هو ايه، فهكتب مثلا هالو وورلد. تمام، ده اول ايفنت احنا هنجرب بيه، وهدوس اد ايفنت. هلاقي بيطلع لي مسج بيقول لي ان انت اخدت اللوك على الايفنت وان هو رقمه كذا وان الايفنت اتعمل سكسسفولي، وهيبدا يظهر لي هنا في الويندو دي ان في كود هلاقيه مكتوب ومعمول له بشكل كومنت، وده هنشوفه مع بعض كمان شويه. طيب علشان اشغل الكاستم ايفنت بتاعي او ان احنا ازاي نشوف هنبدا نكتبه مع بعض، احنا قلنا في الجزء الاولاني ان احنا بنقدر نعمل الايفنتس من خلال 3 انواع. قلنا من خلال الداتا كولكشن موديول او من خلال التايمر او من خلال يوزر انتراكشن. اللي احنا هنفوكس عليه ونركز عليه اللي هو الجزء الخاص بالداتا كولكشن موديول. فمعنى كده ان عشان الاكشن بتاعي او الايفنت بتاعي ده يشتغل يبقى لازم يكون في ديفايس عندي انا معرفها في السنسور بروفايل ديفينيشن، تمام، واكون معرف رول بيزد انجن عندي في الجزئيه الخاصه بالمونيتور، وان انا هبدا ابعت داتا على الديفايس وابدا اشوف الداتا كولكشن موديول والرول بيزد انجن اللي هو الجزئيه فيه الريل تايم هتشتغل ازاي. ودي الطريقه اللي انا بجرب بيها الايفنت او الاكشن بتاعي. يبقى احنا اول حاجه محتاجين نروح نعرف ديفايس في الجزئيه الخاصه بالسنسور بروفايل ديفينيشن. فهدخل على التولز وهدخل على الجزئيه الخاصه بالسنسور مانجر. هنا طبعا دي السنسورز اللي هي اوريدي ديفايند عندي، فانا هقول له add new sensor، فانا هعمل سنسور جديد. طبعا احنا اوريدي عملنا الخطوات دي قبل كده وعارفينها، فهنعملها بسرعه. هيقول لي دخل السنسور نيم، فانا مثلا هقول له sensor for custom event test. اهم حاجه طبعا ان انا لازم ادخل السنسور درايفر مانجر، فانا هقول له ان الرقم الاي دي بتاعي هو رقم 1، وده اللي هو الادمنستريتور بتاع ماستر اوف ثينجز هو اللي معرف الدرايفر ده، وده اللي انا بستخدمه عشان اوثنتيكيت الديفايس انها تبعت الداتا، وان الداتا دي اكسبتد وفيريفايد تبع السنسور ده في البلاتفورم. هنا عندي في فيلدز مختلفه، انا هسكيب الفيلدز دي وهدخل على السنسور ريدنجز لان هو اهم فيلد عندي في السنسور ديفينيشن. فسي مثلا هكتب read 1 read 2، فكأن السنسور ده عنده قرايتين، القرايه الاولانيه اسمها read 1 والقرايه الثانيه اسمها read 2. هسكيب بقيه الفيلدز وهقول له next. بعد كده الخطوه الثانيه بيسالني على read 1 ايه الداتا تايب بتاعتها وread 2، فللتبسيط هنختار string وstring. بعد كده هنقول له next. هيسألني ايه هو الريدنج ليبل انجلش الخاص بدي، فانا هقول له ان هي read 1، وعند read 2 هقول له ان هي read 2. بعد كده هندوس next وهدوس add sensor. هيقول لي ان السنسور successfully وان الرقم بتاعه هو 276. تمام، يبقى احنا كده عرفنا السنسور بتاعنا من خلال السنسور ديفينيشن موديول. الخطوه اللي بعد كده ان احنا محتاجين نروح نعمل مونيتور اللي هو الجزئيه الخاصه بالرول بيزد انجن، تمام، نعمل مونيتورنج لاي داتا هتيجي على السنسور ده. فهنيجي على الشمال وهندوس على مونيتور وهنختار add new monitor. السنسور اللي انا لسه عامله هو 276، هختاره وهقول له next. هختار القرايه بتاعتي اللي هي read 1 وهدوس next. هنلاحظ هنا مع بعض ان في تحت ايفنت اسمه hello world من نوع custom. اللي فوق ده دي الايفنتس اللي بتيجي باي ديفولت في البلاتفورم زي الايميل والالارم والفورورد سنسور داتا والانريتشمنت وهكذا. هلاقي هنا ظهر معايا ايفنت اللي هو اسمه هالو وورلد اللي انا لسه عامله ولكن من نوع كاستم ايفنت. هعلم عليه وهدوس نيكست.
بعد كده هنا هيظهر لي شويه فيلدز محتاج املاها اللي هو اسم المونيتور بتاعي، فانا هقول له هنا monitor to test custom event. الكونديشن بتاعي هختار any value، وفي هنا جزئيه مهمه فيلد اسمه run as، ده هنتكلم عنه اول ما نيجي ناحيه ان انا عايز اكويري الداتابيز، فده الخاصه بالبرميشن بتاعه اليوزر اللي بيكويري الداتابيز، فانا حاليا هكتبه 0. لو الفيلد ده ما ظهرش معاك محتاج انك ترجع للايفنت وتعمل سيف مره تانية هتلاقيه ظهر معاك، وفي الاخر هقول له submit. هيقول لي ان المونيتور successfully اتعمل على سنسور 276. عايزين نكتب كود ادفانسد اكتر من خلال يوز كيسز هنتعلمها مع بعض، وده هنشوفه في الخطوه الجايه.